أزول أيتما غاس أد نسول في المقار نايت بعمران صباح إلا والمقار يبراير ونطلبها سيدي محمد بن عبد الله إيا ينغي المقار اللي تسالين بزاف خدمة نايت بعمران غدا مزيغ الصحراء. بصفة عامة هاد الموسم، بالنسبة للموسم ديال أو تنسميو حنا حج إبراير، وهو بالمناسبة تيكون عادة في كل وقت من إبراير، وتيكون فيه الدعاء ديال الطلبة. نقول الطلبة ماشي شي حاجة ديال ما يسمى بالمشايخ أو الفقهاء وكذا، لأن الأمازيغ عندهم تقاليد ديالهم وعندهم إسلام الأمازيغ الذي يختلف جذريا مع كل ما له علاقة بإسلام العرب أو إسلام المشارقة. والدليل القاطع هو التوافد الكبير ديال الطلبة لزيارة مثل هذه المواقع التي تعتبر يلقى فيها أولا بعد الدعاء أو النداء، عفوا النداء، لأن الدعاء كاين في الثقافة المشرقية، حنا عندنا النداء أرد طلب ربي. بالمناسبة باش تكون الخير، يكون الشتاء، يكون كذا، بزاف د الحوايج، ولكن الأهم في هذا الشيء هو أنه يجسد طبيعة الإسلام الأمازيغي الذي هو أقرب إلى قداسة الأرض وتكييف الأرض مع المعتقد أو التدين، لأن كاين الفرق بين الدين والتدين. التدين عند الأمازيغي هو ممارسة هذا الدين بشكل مرتبط أساسا بقداسة الأرض.